السلام عليكم. نبدي بمحاضرة الأرم. الأرم تمتد من الشولدر إلى الإلبو، تنقسم إلى anterior compartment و posterior compartment عن طريق الميديال واللاترال intramuscular septa. العظم اللي عندنا هنا هو عظم الهيوميرس، فالخطين سود هو الميديال واللاترال intramuscular septa. هنا بهاي الصورة موضح لنا location of medial intramuscular septa لأن هنا عندنا medial view، وإذا أخذنا lateral view نفس الموقع بس يكون lateral هو lateral intramuscular septum. الانتيريور compartment تحتوي على عضلات تثني الelbow joint، والposterior compartment تحتوي على عضلات تمد الelbow joint. فإذا الأرم يمتد من الشولدر إلى الelbow وينقسم إلى anterior compartment والposterior compartment عن طريق lateral والmedial intramuscular septa. الانتيريور كومبارتمنت عضلاتها تثني الالبو جوينت، والبوستيريور كومبارتمنت عضلاتها تمد الالبو جوينت. الانتيريور كومبارتمنت عضلاتها يرمزولها بالبي بي سي، بايسبس بريكيا والبريكيالز والكوراكو بريكيالز. لازم من نذكر البايسبس نقول بايسبس بريكيا لأن عندنا بايسبس فيموريز، فلازم نميز اللي صايرة بالبريكيال عن اللي صايرة بالفيمورال. البلاد فيزلز brachial artery والبراكيال فين. النيرف سبلاي اللي يوصلها هو الماسكولوكوتينيوس نيرف. الماسلز اللي عندنا البايسبس مكونة من 2 heads، والترايسبس مكونة من 3 heads، والكوادريسبس مكونة من 4 heads. البايسبس مكونة من 2 heads، واحد لونج هيد وواحد شورت هيد. وعندها 2 sides للإنسيرشن. الكوراكو بريكيالز من اسمها من الكروكايد بروسيس إلى الميديال سايد أوف هيوميرس، يعني مكانها بالهيوميرس فقط، يعني ابتداءته تمتد الأوريجين الكروكايد بروسيس إلى medial side of humerus. البراكيالز from anterior surface of humerus to ulnar tuberosity. anterior surface لأن هي brachials عضدية، يعني فقط منطقة العضد brachial region، بينما الكوراكو brachials لا، الكروكويد والبراكيال region. البراكيالز تقتصر فقط على البراكيال ريجن. فقلنا من anterior surface of humerus تمتد إلى الulnar tuberosity. نجي إلى عضلة البايسبس. الشورت هيد مرتبط بالكروكويد بروسيس، واللونج هيد بالسبراجلنويد تيوبركل اوف سكابيولا. الانسيرشن radial tuberosity او تيوبركل او تروكانتريك نفس الشيء، يعني تحدب صاير بهاي المنطقة. radial tuberosity والتحدب اللي يصير بهاي المنطقة، فهذا هو مكان الانسيرشن. بينما عندنا البريكيالز الانسيرشن مالتها بالالنر تيوبروسيتي والكرونويد بروسيس، يعني يكونوا متجاورات بالانسيرشن. بايسبس الانسيرشن مالتها الراديال تيوبروسيتي، والبريكيالز الانسيرشن مالتها بالالنر تيوبروسيتي والكرونويد بروسيس. والكراكو براكيالز من الكروكويد بروسيس إلى medial side of humerus. الآن شفنا الأوريجين والإنسيرشن للعضلات البي بي سي، عضلات الانتيريور كومبارتمنت اوف ارم. النيرف سبلاي عن طريق الماسكولوكوتينيوس نيرف. الأكشن اللي تقوم به الإلبو فليكشن، هذا الشيء مشترك بين العضلات الثلاثة
أما الشولدر فليكشن تؤدي هاي الحركة كوراكوبراكيالز واللونج هيد اوف بايسبس فقط. هي عندنا الشولدر فليكشن هن الكوراكوبراكيالز واللونج هيد اوف بايسبس. فالآن البايسبس مكونة من تو هيد الشورت هيد بالكروكويد بروسيس واللونج هيد بالسبراجلنويد تيوبركل اوف سكابيولا والانسيرشن بالراديال تيوبروسيتي. أما البراكيالز الانتيريور سيرفيس اوف هيومرس تو ulnar tuberosity الانسيرشن مالته بالulnar tuberosity والكرونويد بروسيس. الكوراكوبراكيالز from crocoid process إلى medial side of humerus. كملنا من البي بي سي. البراكيال ارتري المسؤول عن blood supply. بالارتري نتبع حركة الدم، بما انه الدم يتدفق بالشرايين يتدفق نحو الجسم نحو أسجة الجسم فنتبعه من الأعلى للأسفل، بينما بالأوردة لا، يكون اتجاه الحركة معكوسة. البراكيال ارتري يكون هو استمرار الأكسيلاري ارتري، يعني احنا نسمي الارتري حسب المناطق اللي يمر بيها. في الأكسيلاري ارتري من يمتد يصير براكيال ارتري. at the lower side at the lower border of the teres major muscle الحدود السفلى للteres major muscle. It terminates just distal to elbow، يعني ينتهي نهايته تكون distal to elbow joint. البراكيال artery ينتهي بالelbow joint. بالelbow joint من يوصل للelbow joint يتفرع إلى أو ينقسم إلى radial ulnar arteries مثل ما نشوف هنا. من يوصل للelbow joint ينقسم إلى radial ulnar artery radial ulnar arteries، لأن عندنا هنا بهاي المنطقة الراديوس والألنا، فينقسم حتى يغذي الفروع الموجودة بهاي المنطقة. يكون واضح على طوله. in proximal regions brachial artery بالمناطق البروكسيمال regions brachial artery يمكن ضغطه، يعني نضغطه من medial side of humerus. يعني البراكيال artery هو المكان اللي نقيس به ضغط الدم فيكون واضح. فلذلك البروكسيمال region للبراكيال artery نقدر نضغطها بالميديال سايد اوف هيومرس حتى نقيس الضغط. فهو استمرار الاكسيلاري ارتري يبدي من اللور بوردر اوف تيرس ميجر ماسل يبدأ باللور بوردر اوف تيرس ميجر ماسل وينتهي بالالبو جوينت distal to elbow joint، يعني بالالبو جوينت حيث ينقسم إلى radial و ulnar arteries. يكون واضح على طوله، لذلك نقدر نضغطه بالميديال سايد اوف هيومرس. البراكيال artery ده برانش. الأول برانش هو الماسكولار برانش. الماسكولار برانش منين يستلم؟ هنا بهاي الصورة مو واضح. عندنا بالبداية مكتوب anterior humeral circumflex و posterior humeral circumflex. الفرع اللي طالع من ال posterior humeral circumflex هو الماسكولار برانش. البروفوندا براكيا هي اللي تغذي العضلات الموجودة بالبوستيريور كومبارتمنت. واضحة بالصورة. عندنا الهيومرال نيوترينت أيضا واضح بالصورة. سابوريور
و inferior ulnar collateral. نشوف عندنا superior ulnar collateral و inferior ulnar collateral. واحد superior وواحد inferior. التيرمينال قلنا احنا نهايته بمن ينتهي، قلنا ينتهي بالراديال والالنر ارتري. نشوف احنا هنا السبريور والانفيريور من يوصلن يكونن مثلا عندنا الالنر كولاترال من وصل كونن البوستيريور وانتيريور ulnar recurrent artery، ونفس الشي بالنسبة للراديال كولاترال. فالآن عندنا الفرع الأول الماسكولار اللي يستلم من اللي يعني يجي من البوستيريور humeral circumflex وبروفاندو براكيال اللي يغذي البوستيريور compartment والهيومرال نيترنت، والسبريور والانفيريور ulnar collateral وعندنا ينتهي براديال والالنر arteries. كملنا من البراكيال artery. نجي للفينز، عندنا superficial و deep veins. السوبرفيشال فينز عندنا بيسالك فين وسيفالك فين. السوبرفيشال فينز يكونن 2 بيسالك قلنا والسيفالك. بيسالك are the distal part of the arm. قلنا نتبع حركة الفين بالعكس، يعني هناك قلنا axillary artery يصير brachial artery، بينما لو كان عندنا axillary vein والbrachial vein لا بالعكس، نقول brachial vein يعطينا axillary vein. زين هنا ايش عندنا basalic vein يكون بالديستال part of the arm اللي محوط هنا باللون الأحمر، هو البيزالك فين يكون distal part of the arm. runs medially يعني جهة الميد لاين، بعدها يخترق then penetrates deep fascia. هنا مكتوب basalic vein penetrates deep fascia، فلذلك عندنا اللون الأزرق هنا لونه بلون أبيض حتى يبين إنه أكو deep fascia. فيصعد runs medially، من صعد اختراق الديب فاشيا to become medial to brachial artery. بهالحالة من صعد صار medial للبراكيال artery. البراكيال artery هنا أخذناه، فهو يكون بالقرب من عنده بس يكون medial إليه medial للبراكيال artery. فمن وصل يصبح الأكسيلاري فين. هذا lower border of teres major muscle يبدأ عندنا الأكسيلاري فين، فهو بدأ عندنا distal part of arm لأن قلنا بالعكس احنا حسب حركة الدم، ويصعد medially. من صعد medially يخترق الديب فاشيا حتى يصبح medial للبراكيال artery ويصبح axillary vein. هذا lower border of the teres major muscle. عندنا السيفاليك فين. passes superiorly
يعني يمر الأعلى، وأيضا distal part of arm bases superiorly on the anterior lateral aspect of the arm، يعني الجانب الأمامي البعيد عن الميد لاين، يكون أمامي بس بعيد عن الميد لاين، يعني يصعد بهذا الجانب. and through the anterior wall of the axilla، ويستمر وين يصعد للانتيريال wall of axilla اللي أخذناه بمحاضرة البكتورال ريجن، فهو يصعد إلى anterior wall of the axilla حتى يلتقي مع الأكسيلاري فين. فعندنا بيزالك فين والسيفاليك فين، اثنيناتهم يصيرن بالديستال بارت of arm. بيزالك فين يصعد ميديالي، بينما السيفاليك فين يصعد ليترالي. بيزالك فين من يصعد يخترق الديب فيشيا، ومن يوصل لللور بوردر اوف تيرس ميجر يصير عندنا اكسيلاري فين. اما السيفاليك فين يكون ليترال ويصعد حتى يصل للانتيريور وول اوف اكسيلا حتى يلتقي مع الاكسيلاري فين. فكملنا السوبرفيشال فينز. السلايد هذا عندنا الديب فينز اللي يكونن paired brachial veins. هنا موضحات لونهن صايرات ديب، فذن paired brachial veins. pass along the medial and lateral side of the brachial artery. يكونن medial و lateral side، لأن عندنا اثنين، واحد يكون medial وواحد يكون lateral، يعني البراكيال artery يكون بيناتهن. احنا قلنا البيزالك فين يكون medially للبراكيال artery، فذني واحد بيهن يكون medially، يعني اللي محصور بيناتهن هو البراكيال artery. brachial artery يكون محصور بيناتهن حصرا. receiving tributaries، يعني تستلم أو تنطي الروافد، لأن قلنا الشريان يعطي تفرعات والوريد يعطي روافد. that accompany branch of the artery، اللي ترافق البراكيال artery، لأن هي مجاورة من الجانبين للبراكيال artery. فالروافد اللي تعطيها tributaries اللي هي ترافق البرانش of brachial artery. فكملنا من الديب فين، قلنا يكون paired brachial veins medial lateral side of the brachial artery، تتلقى أو تنطي الترايبيوتريز اللي ترافق البرانش of artery. فكملنا superficial والديب veins. عندنا الماسكولوكوتينيوس نيرف، يعني هذا مرتبط بالعضلات ومرتبط بالجلد. مرتبط بالعضلات يعني وظيفته موتور، والمرتبط بالجلد يعني وظيفته سنسوري. يعني هذا موتور سنسور نيرف، يعني اللي يسوينا موتور والسنسوري نسميه سوماتيك نيرف. it leaves the axilla، يغادر الأكزيلا ويدخل الأرم عن طريق يمر من الكوراكوبراكيالز ماسل. أول ما يمر من الكوراكوبراكيالز ماسل، يمر من عندها، بعدها مثل يتفرع أو يمر بين البراكيال البايسبس براكيا والبراكيال ماسلز يعني يمر من الكوراكو براكيالز، يعني مثل يخترقها ويمر بمستوى
بين البايسبس brachial والbrachialis muscles. After giving rise to motor branch، يعني هنا من بعد ما يعطينا البرانش بعد ما يعطينا موتور، لأن هو من وصل للعضلات باعتبار اعطانا موتور برانش، فمن وصل للموتور برانش يستمر كشنو lateral continuous nerve or forearm. فبهالحالة بعد ما غذى العضلات، يعني باعتبار أدانا وظيفة الموتور، يساعدنا بالموتور function، فيستمر كشنو lateral continuous nerve or forearm. فلهذا السبب سميناه muscular continuous nerve. بس الفرع الكوتينيوس يكون lateral continuous nerve of forearm، يعني يوصل للساعد. The muscular continuous nerve provides عندنا motor innervation و sensory innervation. في الموتور innervation لأن هو وصل للعضلات، ف innervation للmuscles anterior compartment of the arm اللي هن البي بي سي، و sensory innervation to skin on the lateral surface of the forearm. ليش؟ لأن هو وصل هو استمر كlateral continuous nerve of forearm. فكملنا muscular continuous nerve، هو يمر بين الكراكوبراكيالز اختراقه، بعدها يتفرع أو بمستوى موازي بين البي بي. بعدها بعد ما غذى العضلات، يعني بعد ما أدى وظيفة الموتور innervation، يستمر من أجل السنسور innervation كlateral continuous nerve of forearm. الآن نجي إلى posterior compartment اللي هي عضلة الترايسبس، مكونة من 3 رؤوس. البلاد فيزلز اللي تغذيها هو البروفاند براكيال ارتري اللي هو أحد فروع البراكيال ارتري. نيرف سبلاي عن طريق الراديال نيرف. نجي إلى عضلة الترايسبس. عضلة الترايسبس ثلاثية الرؤوس. الفرع الميديال اسمه ترايسبس براكي لونجاس، يعني هذا الرأس يكون طويل، هذا أطولهن، هذا الميديال. وعندنا ترايسبس براكي ميدياس. ميدياس يعني وسطي، مو ميديال، فرق بين الميدل والميديال، فهذا ميدياس. وعندنا ترايسبس براكي ليترال. عندنا هنا الأوريجين والإنسيرشن. الأوريجين لللونج هيد اللي يكون ليترال هو بالإنفراجلنويد تيوبركل، هذا بالنسبة لللونج هيد. بينما قلنا بالبايسبس، عضلة البايسبس عندنا اللونج هيد مالتها بالسبراجلنويد تيوبركل اوف سكابيولا، يعني اللونج هيد مال البايسبس بالسبراجلنويد تيوبركل اوف سكابيولا، واللونج هيد مال الترايسبس بالانفراجلنويد تيوبركل اوف سكابيولا. هذا بالنسبة لللونج هيد. نجي للميديال اللي صاير الأوريجين مالته، عفوا نجي للميدياس هيد اللي صاير بالمنتصف. ميديال هيد اللي هو الطويل، والميدياس اللي هو الوسطي، أو نقدر نقول ميدل هيد نفس الشيء، اللي يكون بالبوستيريور سيرفيس اوف هيوميراس لاترال، ويمر باللاترال انتراماسكولار سيبتم.
فاللونج هيد هو الميديال، واللاترال هيد هو الشورت. الميديال هو اللونج واللاترال هو الشورت، والميدياس او الميدل هيد يكون متوسط بيناتهم. الانسيرشن لهاي العضلة هو بالاوليكرانون بروسيس اوف النا. يعني اوليكرانون بروسيس اوف النا الكوع. بالكوع هو مكان الانسيرشن هاي العضلة. كملنا البوستيرال كومبارتمنت، العضلات اللي موجودة بيها. نوصل الى الديب ارتري اوف ارم اللي هو بروفاوند معناها ديب، اللي هو براكيال ارتري اللي هو احد فروع البراكيال ارتري. هو الفرع الاعظم او الاكبر من البراكيال ارتري، والاوريجين مالته يكون superior. it combines the radial nerve، يرافق radial nerve قلنا هو المسؤول عن rate supply nerve supply ل posterior compartment، يعني deep artery radial nerve يكونن مع بعض along the radial groove صار بالهيوميراس. هنا واضح عندنا هو الراديال جروف. فالبروفاوند بريكيا ترافق الراديال نيرف، يعني الشريان النيرف سبلاي والبلد سبلاي يكونن مترافقات بالراديال جروف as it passes posteriorly around، حيث يمر إلى الخلف على طول الشيفت اوف هيومرس. يعني هذا المكان الراديال جروف بالبوستيريور بالشيفت اوف هيومرس، لكن بوستيريور مكانه بوستيريور. من يمر بهاي المنطقة هو يرافق الراديال نيرف، ينتهي عن طريق التفرع إلى middle and radial collateral arteries. middle and radial collateral arteries. احنا قلنا من وصلنا الى البريكال ارتري ذكرنا البرانش مالته، ذكرنا superior و inferior ulnar collateral arteries. بس من البرانش ما قلنا radial collateral arteries. صح هو موجود، لكن هو منين اجانا؟ اتفرع من البروفاوند بريكيا، فصار عندنا middle and radial collateral artery. هنا مثل ما واضح بالصورة عندنا radial collateral medial collateral arteries that participate in the atrial anastomosis. تساهم مفاغرة بيناتهن. مفاغرة يعني ارتباط أو تشابك يصير بيناتهن around the elbow. فالديب أو البروفاوند بريكيا هو الفرع الأكبر أو الأعظم من البريكيال أرتري، والأورجين مالته يكون سبريور. يرافق أو يصاحب الراديال نيرف من يمر بالراديال جروف اللي صاير بالشيفت اوف هيومراس، لكن posterior البوستيريور اسبيكت للشيفت اوف هيومراس. ينتهي عن طريق التفرع إلى middle والراديال كولاترال ارتريز. فقلنا لهذا السبب ما ذكرناها بتفرعات البريكيال ارتري، لأن هي متفرعة من البروفاوند بريكيا، بينما كان عندنا superior inferior ulnar collateral arteries. ذني middle والradial collateral arteries يشاركن بالانستوموسيس around the elbow.
نوصل للراديال نيرف اللي قلنا يرافق البروفاوند brachial artery. ينشأ posterior cord، ينشأ من posterior cord of the brachial plexus. لازم نراجع brachial plexus حتى نعرف منين جاي، فهو ينشأ من posterior cord of brachial plexus. ويدخل الآرم عن طريق المرور عن inferior margin of teres major muscle. inferior margin of teres major muscle يعني منطقة انتقال بين axillary region والbrachial region. فأي شيء يمر نحو البريكية، ذكرنا هسه الأعصاب مرت وشرايين مرت أوردة مرت، فمرت عن طريق هاي inferior margin. عندنا هنا البيزاليك فين مر، بيزاليك فين مر، وعندنا البريكيال ارتري ايضا مر، وهنا عندنا الراديال نيرف مر هاي المنطقة. يدخل الارم posterior to the brachial artery. من يدخل يكون posterior للbrachial artery. Medial to the humerus and the anterior long head of triceps. نشوف إذا أكو صورة واضحة للراديال نيرف. يدخل الذراع. من يدخل الذراع الارم يكون posterior للبريكيال artery. في البداية يكون medial للهيوميراس، ويدخل اللونج هيد اوف ترايسبس. شوف هنا، شوف بدايته كان ميديال بس وين؟ بالجانب الخلفي بالبوستيريور كومبارتمنت، فلذلك اشترك مع من؟ مع الميديال لونج هيد، مع اللونج هيد اوف ترايسبس. فكان بالبداية ميديال بس وين؟ بالبوستيريور كومبارتمنت، والجهة مالته كانت ميديال، كان بوستيريور للبريكيال ارتري. لكن نشوف شلون غير اتجاه حركته من الميديال هاي بدايته الى الليترال. ف يدخل النقطة الثالثة يقول enters the forearm، يدخل الساعد وين؟ anterior. شوف غير مكانه من البوستيريور، كان بالبداية بالبوستيريور كومبارتمنت، بالبداية كان بوستيريور، هنا بالنهاية مالته صار anterior، من posterior إلى anterior. بالبداية كان medial، هنا صار lateral. وين هنا صار بالlateral epicondyal of humerus، لكن يكون deep لل brachioradius muscle. يعني بدايته كان medial لكن بالposterior compartment، ونهايته anterior لكن بالlateral epicondyal. هذا هو الراديال نيرف. نشوف احنا شلون غير حركته. فمنشأه من البريكيال بريكسيس بالبوستيريور كورد، وتبعنا حركته
نجي الآن للبرانش للراديال نيرف. عنده فرع ماسكولار، عنده فرع كوتينيوس. يعني ماسكولار اللي يقوم بالموتور انرفيشن، والكوتينيوس اللي يقوم بالسنسوري انرفيشن. muscular branch include those of the triceps، يعني يروح لترايسبس، والextensor carpi radialis longus muscles. يغذينا الترايسبس والبراكيوراديالز والاكستنسور كاربي راديالز. الترايسبس اللي هي صايرة بالبوستيريور كومبارتمنت، يعني هاي بدايته. البراكيوراديالز اللي وين صايرة بالانتيريور كومبارتمنت، هاي من غير اتجاه حركته. الاكستنسور كاربي راديالس لونجاس هاي وين صايرة بالفور ارم، يعني بنهايته. اكستنسور كاربي راديالس لونجاس مسلز ناخذها بالمحاضرات القادمة، لكن نشوف انه حركته حسب حركته غذانا ذني العضلات. الكوتينيوس برانش of the radial nerve تنشأ بالposterior compartment of the arm. الفروع الجلدية تصير بالposterior compartment of the arm اللي هن inferior lateral cutaneous nerve of arm والposterior cutaneous nerve of forearm. واحد للارم وواحد للفور ارم. نشوف الماسكولو كوتينيوس نيرف انطانا lateral cutaneous nerve of forearm. والراديال نيرف انطانا posterior cutaneous nerve of forearm. و inferior lateral cutaneous nerve of forearm. كملنا من الراديال نيرف، نوصل للكيوبيتال فوزا. كيوبيتال فوزا مثل ما واضح عندنا هنا، هاي كيوبيتال فوزا. كيوبيتال فوزا هي منطقة مثلثة سارة بالإلبو جوينت، يعني هاي المنطقة imaginary. فالباوندريز superiorly imaginary line، الخط التخيلي اللي راسمه هو هذا superiorly اللي يربط الميديال واللاترال ابيكونديال، يعني هو خط وهمي فيربطهن. الميديالي برونيتر تيرس مسل ناخذها بالمحاضرة القادمة. برونيتر تيرس مسل. واللاترالي برايكوراديالز مسل laterally brachioradials muscles. الفلور يعني الشخص بالفلور اللي فوق هذا الخط الوهمي هو هذا الفلور، اللي جوا الخط الوهمي هو الروف. فالفلور منين يتكون من البراكيالز والسابينيتر. براكيالز أخذناها، السابينيتر ناخذها بالمحاضرة القادمة. الروف منين يتكون من السكين subcutaneous tissue والفاشية reinforced by
the bicipital aponeurosis، يعني عبارة عن مكان لحماية، مكان من تجمع من الأنسجة حتى يحمينا هاي المنطقة.